حلا خليكي كيف مع الماما، شو بتحبي تغني يا حلا؟ انزلي هون عشان نوقع شوي. قديش عمرك انت حلا؟ 3. 3. 3 سنين. اوه صرت كبيرة، بتروحي على الروضة؟ شو اسم معلمتك؟ منى وميهان. بتحبيهن للمعلمات؟ وبتاخذي زوادة كبيرة؟ وتعبي الكروش؟ شطورة. شو بتحبي تغني لنا حلا؟ عشان إذا كان غنيتي حلو بدي أعطيكي هدية حلوة. شو بدك تغني؟ شو بتحبي تغني؟ ايش بتحبي تغني؟ أنف وعينين. يلا في عندي أنف وعينين، يلا نساعدها، اللي بيعرف يساعدها يساعدها. يلا في عندي أنف وعينين، شعر مرتب وجسم والأظافر، أسناني حلوين وخدودي مثل التفاح، بلساني بحكي سلام، بالأذن بسمع قرآن، في عندي طابب بمسكها لما بطلع بلعب فيها بال. زافوا لحلا، زافوا كثير. thank you حلا. تعال نرجع شوي شوي عشان اروح اجيب لك الهدية كمان شوي. تعالي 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 تعالي. شو اسمك؟